لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك. السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ رمضان كريم، ندخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة. وشحال هادي ما رميتش فيديو، غبرت عليكم بزاف بزاف لمدة طويلة. واليوم جيت نشارك معكم واحد السيجارات اللي كيجيو واعرين بالطريقة ديالتي انايا. المهم انا غنبدا لكم بالورقة هي الاولى. غنحتاجو جوج كيسان ديال دقيق ال force كيف ما كتشوفوا، وهنايا غادي نزيدو الكاس الثاني ديال العنبه كيف ما كتشوفوا، وغادي نزيدو واحد السر اللي كيخلي الورقة ما تقطع لينا ما والو، اللي هي معلقه ديال النشا، معلقه كبيرة ديال النشا، وكنديروا قبيصه ديال الملحة، وكناخذوا 3 الكيسان ديال العنبه بنفس الكاس ديال العبار اللي عبرنا في الاول. كنديروا 3 الكيسان، الكاس الاول، هذا الكاس الثاني كيف ما كتشوفوا، هنا غنزيدوا الكاس الثالث، وغنطحنوا هادشي مزيان مزيان ونرجعوا لكم. وهنايا من بعد ما طحناه كيف ما كتشوفوا، هذه هي اهم مرحلة، هي فاش كطحنوه كتصفيوه باش لا كاين شي نقيطات صغار وداكشي ولا حبيبات كتحيدوهم الصفايه، كنخليوه يرتاح واحد 5 ديال الدقائق صافي، وكنبداو نطيبو. المهم بقاو معنا حتى نهاية الفيديو. هنايا القوام ديالو كيجي على هذا الشكل بحال هكا. هنا من بعد ما داز 5 ديال الدقائق درت واحد الكاسرونه لتحت، درت فيها الماء تيغلي، وشديت المقله ديال البغرير درتها فوق منها، يعني هاد الورقة غطيب لنا على الهواء، يعني على البخار ديال الماء. هنا الخليط ديالنا ها هو، كناخذوا واحد الشيته والمقله ما مدهونه ما والو، يعني كنخلطوا وكنبداو كندهنوا المقله ديالتنا بهذاك الخليط ديالنا، ونبقاو ندهنوا من الجناب من كاع البلايص اللي كيبانوا لك خاويين وداكشي، تعمريهم صافي وتخليها. المهم غتشوفوا الطريقة ديال الفيديو. هنايا كيف ما كتشوفوا غتبدا تقلع لينا من الجناب، تبداو الجناب ينشفوا لينا بحال هكا كتنهزوها. هنا كنكون حاطه بلاستيكه نقية وواحد شوية ديال الزيت باش اللي حطيتها نحطها في البلاستيكه وندهنها بالزيت باش ما تقرمش ما والو، ونغطيها بالبلاستيك باش تبقى ليا رطبه ما تنشف ما والو. المهم شوفوا كيفاش كتجي غزاله صراحة، كتجي واعرة. المهم غنتبع على الطريقة هذه حتى نكمل الخليط ديالي كله، واللي حيدناها من المقله كندهنها بشوية الزيت ونغطيها بديك البلاستيكه كيف ما كتشوفوا، ونكملوا على الطريقة اللي بدينا في الاول. المهم تبعوا الفيديو حتى الاخير. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما. وهنا غادي نوجدوا الحشوه ديال السيجار ديالنا اللي كتجي رائعة، كتجي بنينه بالمذاق ديال الحوت. حنا غنديروها غير بالصدر ديال الدجاج. المهم كناخذوا مقلة كنديروا فيها واحد المعلقة ديال الزبدة كبيرة، كندوبوها وكنديروا واحد شوية ديال الزيت كيف ما كتشوفوا، غنخليوها حتى تذوب ونزيدوا على المكونات الاخرين. هنايا المكونات اللي كنحتاجو، غادي نديرو الضامه ديال الحوت، كنحتاجو البزار والتحميره والقزبر ومعدنوس ومعلقة صغيرة مع مراج ديال الهريسه والثومه. هادو هما المقادير اللي كنحتاجو. هما هادو الملحة ما كنديرهاش لان الضامه ديال الحوت مالحة، وغنديروا la sauce ديال الصويا من بعد حتى هي مالحة، والفرماج حتى هو مالح، يعني ما غنديرش الملحة هنا نهائيا. المهم تبعوا معنا الطريقة ديال التحضير. هنايا كنخلطوا هاد المكونات كاملة. هنايا كنزيدوا واحد شوية ديال العطريه ديال الحوت اللي هي كتعطينا واحد اللذة زوينة. يعني هاد السيجار اللي غنديرو، يعني غنديروهم بصدر ديال الدجاج، ولكن المذاق ديالهم ديال الحوت، يعني كيجي فيهم المذاق ديال الحوت، كيجيو رائعين. كنتمنىكم تجربوهم وتردوا عليا. المهم بقاو معنا في الطريقة ديال التحضير. وهنايا البنات من بعد ما تشحرات لينا ديك العطريه ومع داك القزبر ومعدنوس كما كتشوفوا هنا في التصويره كيبان لكم محروق، ولكن هو راه ما محروقش، غير الفيديو كيبين بحال هكاك. انا حطيت واحد شوية في التبصيل كيبان خضر، يعني راه القزبر ما محروق ما والو، غير مع الفيديو كيبان بحال هكاك. المهم معنا تبعوا معنا الطريقة. هنايا غنهز واحد شوية، غادي نخلي على حسب الشعرية الصينية والزيتون باش غنشحرهم حتى هما. ومن بقى غنزيد لهنايا البصله اللي مشلضه، واحد جوج ديال الريوس. متوسطين ديال البصله، ماشي بزاف. انا عندي هنا بصله خضاريه، نتوما ديروا المكركبه ديروها ماشي مشكل. كنخلطوها مع هاد العطريه هادي تدخل معاها مزيان. وغنزيدو صدر ديال الدجاج او صدر ديال ال bébé اللي مغسولين ومقطعين صغار، القياس ديال اللي بغيتو نتوما. توا كنخلطو نخليهم يطيبوا مزيان ونحيدوهم، ما بقاو معنا حتى الاخير. وهنايا من بعد ما طابت لينا الحشوه كيف ما كتشوفوا غنحكوا على الفرماج الاحمر من الفوق. الفرماج اللي متوفر عندكم في الدار تقدروا ديروه، ماشي بالضروري الفرماج الاحمر، كيعطي واحد اللذة زوينة للوصفه. غنخلطو مع بعضياتهم، غنحيدو داكشي كامل نديروه في الطبسيل ونحطوه على جانب. غناخدو المقله نيت، نفس المقله غادي نديرو فيها واحد المعلقة ديال الزبدة معمره صغيرة، ونديرو فيها ديك الخلطة ديال القزبر اللي خلينا في الاول، غنخلطوها مع بعضياتها. وغنزيدو واحد شوية ديال الزيت فين يتشحر لينا داكشي، نخلطو هادشي مزيان مزيان. وغنزيدو عليه الزيتون الخضر اللي مقطع. هنايا غنزيدو الشعرية الصينية. هنا هاد الوصفة كتبغي شوية الشعرية الصينية بزيد ماشي بزاف، المهم عينكم ميزانكم. هنا غنزيدو la sauce ديال الصويا اللي كتعطينا واحد اللذة زوينة. غنخلط هادشي كلشي مزيان كيف ما كتشوفوا. هنايا خصاتني واحد شوية ديال la sauce زدتها حتى هي باش كتعطينا لذة زوينة. غنخلط هادشي مزيان، غنخلط مع داك الصدر ديال الدجاج اللي طيبته قبيلة مع البصله كيف ما كتشوفوا. نخلطهم مزيان ونخليهم على جانب حتى يبردوا. من بعد ما يبردوا نبدا نعمروا الورقة ديالنا. هنا الورقة ديالنا من بعد ما وجدات، ها نتوما كيف ما كتشوفوا كتجي شفافة، كتجي غزاله، ما كتعجن ما والو. كيف ما كتشوفوا كتجي رقيقه وزوينه، يعني تخدمي بها كيف ما بغيتي. المهم غنبداو بسم الله على بركة الله ديال الحشوه. من بعد ما بردات حتى هي كيجي فيها واحد اللذة يا سلام ديال الحوت، واخا ما فيهاش الحوت ولكن فيها الريحة ديال الحوت كتجي زوينة مع داك الصدر ديال الدجاج كيتشربها. المهم بقاو معنا حتى نهاية الفيديو. غنبداو على بركة الله بسم الله بالاول. صافي هنايا غنحطوا شوية ديال الحشوه، انا غنخدم بيديا. غنحطوا شوية ديال الحشوه وغنلويوها بطريقة سهلة اللي كلشي كيعرفها. كنديروا ورقة على ورقة وكنجمعوهم على شكل سيجار وكنحطوهم، يعني ما كنسدوهم ما والو، ما كيتحلوا في الفران ما حتى شي حاجة، يعني ما كيتقلوش في الزيت باش غيتحلوا في الفران. صافي وكنتبعوا على هاد الطريقة حتى كنساليو. هنايا غنعاود معكم واحدة اخرى كيف ما كتشوفوا. الورقة تخدمي بها كيف ما بغيتي. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. وهنايا من بعد ما سالينا السيجارات كيف ما كتشوفوا غناخذوا شوية ديال الزيت وغادي ندير فيهم شوية ديال التحميره وغنخلطهم وغندهنهم كاملين باش نخشاهم في الفران على هاد الطريقة كيف ما كتشوفوا. غنخشاهم في الفران شاعل من الفوق ومن التحت، مع كلشي طيب غادي تحمر الورقة من الفوق ومن التحت وصافي. وغنجبدهم وغنزينهم بشوية ديال الفرماج من الفوق. المهم بقاو معنا حتى الاخير. وها حنايا رجعنا لكم البنات من بعد ما طابوا لينا السيجارات ديالنا كيف ما كتشوفوا كيجيو محمرين مقرمشين. سمعوا التقرميشه كيفاش كتسمع، يعني كيجيو رائعين وكيجيو واعرين في المذاق بديك العطريه اللي كنديروا فيهم ديال الحوت، يعني كيجيو يا سلام. كنتمنىكم تجربوهم وتردوا عليا في الكومونتيرات، وشكرا لكم. وما تنساوش j'aime و abonner والاشتراك مع الحباب والصحاب ديالكم، والى الفيديو الجاي ان شاء الله.